وشلون مالت عبد الله اليوم حصير حظ شغل. طول لايت علي ضحكتكم الوصفة. شلغم، سلج، بصل، تمن، حمص، بهارات، شوربة، زيت الزيتون. زيت الزيتون، حطينا زيت الزيتون، زيت البصل. ماما، أنا ماما، أبي بصل. راح نضيف الشلغم، نحبس بالشلغم. هسه نضيف السلق، هنظل نحمس السلق والشلغم، ريحة الشلغم والسلق طلعت كلش طيبة. حنضيف التمن، هسه حنخلطه. شمسة لو بعد 10 حنضيف هذا الحمص مسلوق. هاي البهارات، هاي البهارات هي كركم وفلفل أسود وتاري. وهسه نحمس لمدة 10 دقايق. عندنا ماي حار لازم نحمره، نضيف الماي الحار. هسه نضيف الملح، نعوفها لحد ما تفور، عوفها لحد ما تفور، لحد ما نصيها. هنا بدأت تفور، حنضيف التوبة. ضيف النص الجدر لحد ما تستوي.